السلام عليكم. دونك كنحاولوا نكملوا على الشابيتر ديالنا ولا الكور ديالنا اللي كنا خدامين في لافاي تكنولوجي. واخا دونك نديرو رابيل خفيف وظريف. كنا هضرنا على الفي تكنولوجي، قلنا شنو هي الفي تكنولوجي. هي واحد الميثود ولا دي تكنيك اللي خاصنا نعرفوهم، ولا مجموعه المراحل اللي خاصنا نتبعوهم باش نبقاو اجور. باختصار بمعنى بحال العساس تنبقى عاس لي زاكطواليتي. واخا دونك كيفاش غنبقى عاس؟ دونك خاصني نعرف علاش نعس، يعني الدومين ديالي خاصني نعرف شنو باغي، شنو هما لي موكلي اللي تنقلب عليهم، علاش تنقلب بالضبط، شنو بغيت، يعني خاصني نولي عارف شنو باغي، شنو لي كيسيون اللي ممكن نحط، كيفاش نفلتري لي دوني، بمعنى من نبوزي واحد كيسيون راه غيجوني بزاف ديال ريبونس. واخا يجوني بزاف ديال الاجوبه. دونك من بعد من بين دوك الاجوبه بزاف اللي غيجوني خاصني نبقى نختار نفلتري داكشي اللي بغيت، ومن نفلتري نجمع عاد نبقى نورغانيزيه باش في الاخر نكون الفكره ديالي. دونك هذا هو البرانسيب. دونك نفس القضيه في التكنولوجيا، ملي تنكون تندير ريشيرش على شي حاجه، دونك خصني نكون عارف على اللي بغيت ندير ريشيرش، وتنقلب على لي موكلي اللي انا عارفهم. واخا وتندير ريشيرش، تندير واحد الكوليكسيون ديال لي سيت ولا ديال لي سورس دانفورماسيون اللي فيهم داكشي اللي بغيت انا، تندير الكوليكسيون ديالهم تنحطهم عندي. ابخي تنقلب على المصداقيه، لان ما يمكنش نشد شي سورس وما عندوش مصداقيه. راه بحال كما تنشوفوا دابا في فيسبوك، كما تنشوفوا دابا في فيسبوك ديما بان تسمعوا الاخبار بان راه هذا دار، هذا فلان، هذا كذا، هذا كذا. واخا دونك اوبليجي خصني فيريفي لا سورس د لانفورماسيون. واخا دونك قلنا خصني نتيقن من السورس د لانفورماسيون ديالي. واخا ما يمكنش انا نهضر، ما يمكنش نجيب شي سورس د لانفورماسيون اللي ماشي حتى ليه. متفقين؟ دونك قلنا ملي تندير كوليكسيون د لانفورماسيون تنعرف شنو بغيت تنحطو عندي، تنبقى نفيريفي كل سيت ولا كل سورس د لانفورماسيون، تنشوفو واش فيابل ولا ماشي فيابل، بمعنى واش مصدر موثوق ولا ماشي موثوق. من بعد ملي تنحدد المصادر ديال اللي تيكونوا فيابل، تنقراهم، تنحاول نقرا باش نشوف واش فيهم كاع داكشي اللي بغيت ولا غير واحد لابارتيه منهم اللي بغيت كذا كذا. تنهز داك شويه اللي بغيت من كل واحد، تنروغروبي عندي. في الاخر تنكون داكشي اللي تيولي عندي فكره عامه على داكشي اللي باغي انا، ديجا عندي واحد الفكره اوليه. من بعد ملي تنجمع لي سورس ديالي تنولي اورغانيزي داكشي حتى تنفيني الطرافاي ديالي. واخا دونك غروسو مودو كتتم العمليه. واخا دونك قلنا كيفاش غنقلب على لانفورماسيون. كاين عندي بزاف ديال لي سورس، منهم تنهضروا اسونسيالمون كاينين جوج اللي هضرنا عليهم ديك المره. كاين تنهضروا على لي سورس دانفورماسيون اللي هما اللي تنخدموا بالاد ديال لي موتور دو ريشيرش. شنو هو موتور دو ريشيرش؟ قلنا هو واحد اللوجيسيال. موتور دو ريشيرش يعني لوجيسيال. هاد اللوجيسيال شي يدير؟ تتكتب نتايا دي مو باش يدير عليهم الريشيرش، هو تيتسارى في كاع لي باج ويب، تيمشي تيتسارى كاع على داكشي اللي محطوط في الريزو في الويب، تيمشي تيشوف هادوك السميات اللي عطيتيه واش كاينين، من تيلقى تيجيبها لك صافي. ما تيفكر، ما تيحمق راسو، ما حتى حاجه، تيشد الكلمه وتيمشي تيتسارع عليها، تيقلب عليها فين كاينه. يعني داكشي اوتوماتيك. واخا هذا هو موتور ريشيرش بحال جوجل. جوجل تنكتب لي موكلي، تيمشي هو تيتسارع على كاع داكشي اللي كاين في الويب وتيشوف ديك لي موكلي فين هما. واخا وكاين لانويير شنو هو لانويير؟ هو دي سيت ولا دي زابليكاسيون لي زونسيكلوبيدي ولا واحد الروغروبمون مصايبينو دي بيرسون دي بروفيسيونيل. مثلا تجمعنا حنايا جروب تنفهموا في الانفورماتيك، صايبنا واحد لانويير، بحال واحد البيبليوتيك، حطينا فيها كاع دوك لي دوكمون اللي عندهم علاقه بالانفورماتيك. جاو وحدين عندهم شيمي داروا بيبليوتيك خاصه بشيمي، جاو وحدين كذا كذا وهي غير. واخا دونك انا ملي تنبغي نقلب على شي دومين اللي عنده علاقه بالانفورماتيك، تمشي نقلب على داك لانويير اللي عنده علاقه بالانفورماتيك. متفقين؟ مزيان. واخا دونك هادشي اللي كنا شفنا ديك المره. دونك كنا هضرنا على اللي بغيتكم تعرفوا وتركزوا عليه، هو شنو هي لافي تكنولوجي اصلا، وشنو هما لي زيتاب اللي تنديرو باش ندير واحد الريشيرش، باش نوصل لي زوبجيكتيف ديالي من واحد الريشيرش، وشنو هو الفرق ما بين موتور دو ريشيرش وانويير. واخا كما كنا تنهضروا على لي سورس دانفورماسيون، قلنا يا اما لي سورس، راه ملي تنهضروا على سورس دانفورماسيون راه كاين بزاف لي سورس، ماشي كلشي انفورماتيزي. دونك راه ممكن نهضروا على سورس اللي تيكون انفورماتيزي، مثلا لي سيت ويب. ممكن كاين شي حاجه تنسميوها البيبليوتيك ديماج، يعني واحد البيبليوتيك، واحد لي سيت، واحد البيبليوتيك فيه غير التصاور. كاين ممكن نلقى في لي زونسيكلوبيدي يعني موسوعات، ممكن نلقى في الكتوبه، ممكن نلقى كما كنا هضرنا هذيك المره، ممكن ماشي سورس دانفورماسيون ديالي، يقدر يكون بيرسون بنادم، ولكن خاصو يكون اكسبير بروفيسيونيل. مثلا انا
عندي بروبليم ولا باغي نقلب تندير ريشيرش على لانفورماتيك ولا شي حاجه مثلا على السي، ملي نمشي نقلب خاصني نمشي نسول شي واحد اكسبير في السي. بحال مثلا عندي شي مشكل في القانون، مثلا عندي شي حاجه الا بغيت نسول شي بيرسون خاصني نسول شي محامي ولا شي قاضي، ما نمشيش نسول على شي واحد غا بحالي فحالهم لاقين في القهوه ونعتبرو سورس دانفورماسيون. واخا دونك هادو هما لي برينسيپ اللي كاينين. دابا غنشوفوا ليكستراكسيون د لانفورماسيون ولا اكستري د لانفورماسيون. دونك اول بارتي غنهضروا على لانتربريتاسيون جوست د لانفورماسيون، كيفاش نانتربريتي لانفورماسيون ديالي. قالك l'information est d'un usage très personnel. Il doit y avoir un intérêt pour le respect du message, interprétation de la donnée à travers un modèle. قالك information قالك l'information هي les données وكيفاش تتريطا. واخا هادي l'information. واخا دونك قلنا عندنا باختصار هاد لابارتي علاش يهضر تيقول لك اسيدي بمعنى لانفورماسيون راه ممكن نشدو ميم دوني انا غنانتربريتيهم بواحد الطريقه اللي غتوصلك عن طريقهم واحد المعلومه في شكل، ويجي واحد اخر بميم دوني ولكن بالطريقه باش يهضر يشرحهم لك، ولا الطريقه باش انتربريتيهم غتوصلك لانفورماسيون بطريقه اخرى. بحال انا مثلا شديت قريت واحد النص، قريت واحد التكست وجيت باش نشرحه لك، يعني تكست قريته انا رضا العياشي وشرحته لك اتفهموا بواحد الطريقه. جا واحد السيد سميتو ما نعرف زين الدين زيدان قرا داك النص نيت وبغى يشرحه لك، غيشرحه لك بطريقته، دونك كتفهم فهمه اخرى من غير هذيك. دونك بمعنى بان لانفورماسيون عندها علاقه مع لي دوني ومع هذاك اللي غي انتربريتي لي دوني. هذاك الشيء قلنا لكم في الديبار بان ملي تنديروا الكوليكسيون د لانفورماسيون خصني نشوف فين هي الحاجه، فين هما لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه مع البوين دو في ديالي، يعني داكشي اللي بغيت انا بصح نتريتي، داك لي ديمارش اللي بغيت نتبع ولا الفكره الاساسيه اللي انا باغي نخدم عليها. واخا حيت كما قلنا تتلقى ميم دوني ولكن كل واحدهم انتربريتهم بطريقه اخرى، خصني نشوف انا فين الطريقه اللي تنفع. واخا d'évaluer la qualité de la pertinence d'information et pas nouvelle, il y a la fondamental de recherche document, le choix de documents à lire. المهم هنا تيهضروا لك الدوكيمون اللي خاصني نخدم به ولا لي دوني اللي خاصني، يعني تيرجعوا للميم برينسيپ، لي دوني اللي خاصني نقراهم ولا لي دوني اللي خاصني نجبد منهم لا لي دوني ديالي. دونك خاصهم يكونوا فيهم داكشي لي بوزوان ديالي، هذاكشي اللي عنده مرتبط مع داكشي اللي باغي انا بالضبط. واخا ماشي بالضروري يكون كتاب معترف به وكذا وكذا ومعروف وتعرفوا العالم كامل وفيه لي دوني سير وهذه، ولكن داك المحتوى ديالو انا ماشي انا داكشي اللي باغي وناخذهم هكاك، لا تنقلب على الحاجه اللي انا باغيها، انا اللي باغيها. واخا de lire tout le document, une exploitation rapide suffit de se faire une idée du contenu. نفس القضيه تيقول لك نبغي نعرفوا هنا تيهضروا لك على الاكسبلوطاسيون رابيد، اكسبورطاسيون رابيد بمعنى من تنبغي نعرف المحتوى ديال واحد الدوكيمون ماشي غنشدو نقراه من ا حتى زد، بحال مثلا عندكم ليفر ولا قصه روايه ما غنشدهاش انا من ا حتى زد ونبقى نقرا فيها الصفحه الاولى الصفحه الثانيه 500 صفحه باش عاد نقول ودير الفكره ديالها عيانه ونجمع نطوي، راه قريتها ضيعت فيها الوقت. هذاك الشيء تلاحظوا بان في اي كتاب اي رومون اي كتاب اي فيديو اي فيلم تتلقى في لاريير في اللور ديالو ولا في لونطيط ولا في شي بلاصه تيدير لك واحد ديسكريبسيون ولا تيدير لك واحد ريزومي. واخا دونك ماشي اوبليجي نقراه كامل، راه ممكن حتى ما كاينش ريزومي راه نقدر نقرا غير واحد 2 باج 3 باج وكذا، ولا نقدر باج هنا ونقص نقرا باج في جهه اخرى واحد 3 لي باج تنكون واحد الفكره، تنعرف اتجاه فين غادي هذا الكتاب، واش انا مسلكني ولا ما مسلكنيش. واخا كاين دي فوا نقدر كاع بلا ما نقرا من انطلاقا من العنوان تنفهم. مثلا انا تنقلب على البروغراماسيون جافا وتنقرا تنشد كتاب تلقى العنوان ديالو بروغراماسيون، مثلا تلقى دوكيمون اكسل ولا فيشي اكسل او لا كور اون اكسل، دونك بلا ما نقراه من الديبار راه باين بان ماشي هادشي اللي بغيت. دونك كاين دي فوا راه من الانطلاق من العنوان تنفهم واش هذا مسلكني ولا ما مسلكنيش. واخا هي هذه هضره بالريزومي، قلت لكم بان ممكن نلقاو في الريزومي تلقاو اصلا داكشي اللي بغيتو في الريزومي. كما قلنا عاوتاني الا كان الدوكيمون ديالي مستركتوري مزيان مقاد، لان اغلب لي دوكيمون تيكونوا الا كان مستركتوري تيكون فيهم طابل ماتيغ، يعني نفترض بان ما فيهش الريزومي ونفترض بان العنوان ما وصلكش داكشي اللي بغيتي، كاين طابل ماتيغ ولا السومير تندخل تنقراها
تنشوف واش كاين شي هادوك لي بارتي اللي فيها مكونات ديال داك الكتاب ولا داك الدوكيمون، واش فيه شي حاجه من داكشي اللي بغيت. واخا وميم شوز بالنسبه للطابلو ديال لي غراف، ممكن ما تكونش كتابه يكون شي غراف داكشي اللي بيزوان ديالي كاين شي غراف. دابا تنهضروا على لي ميثود بريز دي نوت. هادي تنظر راه كلشي تعرفها، بان البريز نوت راه مثلا ملي تنكونوا جالس ما تنبقاش نكتب اي حاجه تذكر وتنكتب، لا ما تسمعش بريز نوت، هذيك اللي تسمى ديكتا ولا سميو شي بغيتو تسميو. بريز نوت هو تنحاول ما امكن نشد غير ليسونسيال وبطريقتي، بمعنى ها هو تيشرح تيسالي واحد لابارتي الشرح ديالها، تنحاول نشد شنو فهمت انا ليسونسيال وشنو فهمت، ما نبقاش نكتب مو بار مو داكشي اللي كتب. واخا دونك باش نلخصوا الكتابه ولا باش نفهموها تنخدموا بزاف كل واحد بطريقته. مثلا ملي تتبغي تكتب مثلا سيتادير ما تكتبش سيتادير، تدير سي بوين ا بوين دي. كاين اللي غيكتب سيتادير، كاين اللي تيدير دو فلاش، فهمتي تسميو دي سين ولا دي زابريفياسيون. بمعنى ما انا تنكتب غير لراسي باش نشرح لراسي، دونك انا وراسي راه متفق عارف بان كاين دي سين باش نفهم لراسي باش نلخص. واخا دونك هما هادشي تيقول لك يا اما تنقدر نخدم بلي سين ولا بدي زابريفياسيون ولا بسيبريسيون دي مو. واخا بريزونطاسيون هيرارشيك، يعني مثلا هو تيقول لي هادي مثلا تيقول لي هادي تتكون من كذا تتكون من كذا تتكون من كذا تتكون، عاود ما نبقى نكتبها هكا كنبقى ندير انا غير نقدر ندير غير واحد ليغارشي، يعني ندير جدول نكتب فيه هادي وندير سهم وهي غير. واخا rédiger conseil de résultat de la recherche. واخا prise en considération du but et des limites de la recherche préalablement établie. Il s'agit essentiellement d'une courte déclaration portant sur les buts et les limites de la recherche présentée dans la thèse. Là, il comporte souvent un court texte visant à expliquer de quelle façon les objectifs ont été déterminés, les bénéfices ainsi que les utilités de la recherche sont également traités dans ce chapitre. Un lignage de la clarté et de la conscience de la rédaction. Oui. هنا بصفة عامة هنا تيظهر لك بأن من ديبار تتكون نتايا تتكون داير لراسك واحد البلان، واخا بحال واحد البلان ملي تتبغي دير ريشيرش ولا دير تكون داير واحد البلان بأن ها شنو باغي انايا نغياليزي. واخا دونك اشاك فوا تتبقى تفيريفي واش داك البلان ديالك ولا لا، واش واصل داكشي اللي بغيتي، البورسونتاج ديال النسبة اللي حققتي واش 100% واش 50% واش 70% واش 40%. واخا و ميم طون ملي تنكون تنصايب شي حاجة ديالي خاصها تكون واضحة. من نصايب الرابور من تبدا خاصو يكون سامبل، كلشي فاهمو كلشي يقراه ويكون كلير، كلشي ممكن يقرا يعني بوضوح، لي مو يكونوا كلير، السانتاكس تكون واضحه، لك تندير لي غراف يكونوا كبار وباين المحتوى ديالهم. واخا ها هادشي تكون كلارتي بريسيزيون، هادشي تي الريداكسيون دون ليكتور نون افيرتي. المهم هادشي تقول لك اي حاجه خاصها تكون كلير وواضحه. لا كلارتي دو لا كونسين هذا فيزي لا كونسيزيون رابور. انا تيهضر لك بصفه عامه دي تطلعوا عليها راه عندكم ديجا الكره، هذا ما تيهضرش لكم، تقول لك غا ستيل ديال الكتابه، قال لك الستيل ديال الكتابه انا بوليس انا كذا انا، دونك ماشي شي حاجه هنايا اللي غادي تيرونجينا. ها واخ دونك خصنا نشوفوا دي طرافو براتيك نشوفوهم في الفيديو الجاي. نشوفوا واحد تي بي، نشوفوا تي بي سامبل راه غادي يقول لك دي كيسيون، تعطيك واحد الكا وخاصك تريبوندي على لي كيسيون صافي. نشوفوا واحد نخدموا انصامبل ومن بعد تصايبوا ليا شي واحد اخر نشوف الرسم.